الو، ايه ندى؟ Sorry، قولي لي شو في لاني مستعجلة بدي اطلع. ما بدي اعطلك انا، بس كرمال موضوع بيت مدام فلك حبيت خبرك انه المعلومات صارت معي. شو بو بيت مدام فلك؟ ولو ما انت قلتي لي انه بدك تتجوزي قريبا وعم تنبشي على بيت، وخليتيني اسالك اذا مدام فلك بدها تبيع البيت وقد ايه سعره. انت عن شو عم تحكي؟ ما تكوني مخربطه. بركي في قدامك حدا ما بدك تحكي قدامه، بس ما تعتلي هم، انا ولا ممكن افتح تمي لحدا. سرك ببير غميق. لا انت مجنونة، اكيد مجنونة. انا امتى اصلا قلت لك على بيتها لفلك؟ شو عم تحكي انت؟ بدك حلي عني يا العمى، العمى شو بهي؟ مجنونة؟ شوفي ليش كل هالقد عصبتي؟ من هاي الغبية ندى. العمى عن جد زعجتني. شو دخل بيت فلك وشو دخلك انت؟ ما هذا حكينا. قال شو؟ انا بدي اشتري بيتها لفلك. إيه لو ما بيضل ولا بيت بال compound مستحيل فكر بهداك البيت. لا لا لا، مجنونة مجنونة رسمي. يلا يلا امشي، خلينا نطلع على المطار، بنروح بسيارتي احسن. وانا بخلي روي يرجع ياخذها من ال parking. يلا يلا، اصلا معه نسخة مفاتيح. يلا. يعني معقول الحب بخلي البني آدم يعمل كل هالشغلات؟ شو قولك؟ مش مهم شو أنا بقول، المهم حضرتك شو بدك تخبرينا. ايه صح، يعني اللي عملته مدام فلك بالدكتور ما بيتصدق، خلتها تفقد عقلتها على الأخير. شو هاد؟ الو. الو كريم، أنا أمك. شو بدك؟ الحقيقة أنا كتير مبسوطة إنه وافقت إنه نتصالح ونقلب هالصفحة السوداء. كيف يعني؟ ليش ألما ما خبرتك؟ هي وعدتني إنه رح تصالحنا. أنا ما بعرف أنت عن شو عم تحكي ولا بدي أعرف. كريم، معقول أنت لهالدرجة قلبك أسود؟ يعني ألما حبيبتك ما قدرت تقنعك؟ بس يا ريت تتعلم منا الحنية وطيبة القلب.